يمكن انا اخدت الدوريات كلها او اخدت تاريخ مجاملات المنافسين وظلم النادي الاهلي من البدايه لحد ما وصلنا للثمانينات. تمام. يمكن انا لسه بحضر فيديو عن موسم 88 اللي الزمالك خد فيه الدوري والكاس، وملابسات كتير جدا هقولها عن الدوري العام وعن الكاس وماتش نهائي الكاس الزمالك والاتحاد وكم المجاملات اللي حصلت في الزمالك في الماتش ده. يمكن انا اتكلمت قبل كده على ماتش الزمالك والترسانه بتاع الكابتن حسين مهاود وطرد 8 من لعيبه الترسانه، 3 في الماتش و5 احتياطي. تمام. يمكن اتكلمت عن امور كتيره جدا حصلت في السنين اللي فاتت في فيديوهات متفرقه موجوده. فهتكلم عن الموسم الغريب ده اللي هو موسم 87 88 وازاي كان الموسم ده يعني موسم مش طبيعي، سواء في التاجيلات او في فترات التوقف او في اللعب بدون الدوليين او في المجاملات اللي حصلت لنادي الزمالك. والعكس صحيح بقى، موسم 88 89 اللي هو الموسم بتاع فايتسا، نفس فريق الزمالك مع الكابتن عصام بعيد بنفس السكواد بكل حاجه، بس لما الدوري انتظم والاهلي بقى فول تيم تمام وكل حاجه انتظمت، الزمالك خسر الدوري وخسر الكاس وخسر افريقيا وخسر كل حاجه في شهر.